مساء الورد والفل والياسمين عليكم متابعيني، شلونكم؟ إن شاء الله تكونون بخير. اشتاقت لكم كلش هواية. اليوم وصفتنا مرقة الباقلة الخضراء بالشبنت، من المرقات اللي 99% من العراقيين يحبوها، فحبيت اليوم أسوي لكم إياها. فتعالوا وياي نشوف طريقة العمل. جدرية على النار خليت بيها زيت وأضيف لها بصل مثروم ناعم، وأحمس البصل لحد ما يذبل، وأضيف له ثوم مهروس وأحمسهم سوا. بعدين أضيف الباقلة الخضراء وأحمسها من 3 إلى 4 دقايق. طبعا الباقلة أنا فلستها وغاسلتها. ضفت الشبنت وقلبت المكونات كلها حتى النكهات تداخل واحدة ويا الثانية. بالنسبة للشبنت أني نظفته وغسلته وثرمته ناعم. شلون نظفت الشبنت؟ يعني شلت العودان من عنده، لأن إذا ظل العودان ما راح تصير المرقة أبد طيبة، راح يظل العودان هيجي من ناكلها جو السنون. فنظفوها أحسن، يعني تبقون الشبنت واحدة. بعدها نضيف معجون الطماطة وفتح حمسة خفيفة ويا الباقلة، وانتوا تحمسوهم سوا، يعني هيجي حمسوها بخفة ايدكم حتى الباقلة لا تنمرد. اني سالقة لحم على جهة اضيفه للمرقة. اخر شي راح اضيف مي حار للمرقة، واضيف شوية من مي اللحم حتى ينطي نكهة طيبة للمرقة. ضفت لها الملح وراح اغطيها فورة فورتين وانصي النار واخليها تستوي على راحتها. وهذا التمن الابيض هم صار جاهز، وصارت مرقة الباقلة بالشبن جاهزة. شوفوها شلونها مو عبالك لوحة. طبعا لأن أنا مسويتها هاي منتهين منها ويستمر التواضع. شوفوا اللون، شوفوا الباقلة اكو وحدة مكسورة، كل باقلة بحبايتها. طبعا وياها التمن الأبيض مكانكم خالي، تمنيتكم وياي تتغدون. إن شاء الله تسووها وتعجبكم. وبالنهاية لا تنسون الاشتراك بالقناة ولايك وشير للفيديو. باي باي.